صاير برد، تتأخر. يا يابا، الله اللي يستر. احكي بسرعة ولا تفكر. بالسيارة لأن دا سوق وما أقدر. ها زين عيوني، شوكت ترجع؟ ما أعرف، بس أتأخر. لعد افتح cam. ما أقدر. لو ترجع لو اتخبل لو راح انجن. اي أحسن. شنو عفوا؟ دا أقول لك ليش وإلمن. ارجع خلنا نطلع نفتر. اي لو أقدر ما أقصر. ارجع، راسي يوجعني، ارجع بطني تأذيني، وديني للدكتورة، يصير الوحدة تخليني. متقبل، لا تنخصين. ترجع لو نبقى نسولف؟ شنو قابل منك خايف؟ كافي وبطلي هالسوالف. تحكي بنترة وتتحدث.